السلام خوتي، مرحبا بكم معايا في الفيديو هذا ان شاء الله. من بحر كرام الضيف. اللي ما كيعرفش كرام الضيف راه هو كرام الضيف، يعني راه لحت واحد الفيديو في اليوتيوب، في القناة ديالي، اللي بغى يدخل يشوفو قناة طعمه الحوت MR. راه فيديو زوين واكتشف شي مناظر، واحد الجزيرة ديال الحمام وكاين واحد الغيران وشي حاجة زوينة يعني تعجبكم. اللي بغى يكتشف هذا البحر اكثر يدخل قناة طعمه الحوت MR. هاد كرام الضيف راه في اتجاه ديال الوالدية، جناب الوالدية، راه معروف كرام الضيف. وكاينين الناس ما كيعرفوش، عرفتي واحد المسافة كاينه في البحر، يعني كاين فين تبحر، الله فين تبحر. واعر بزاف، ولكن بحال البلايص هادو يعني انسان يبعد من، يعني ملي عنده الدراري صغار يعوموا على برا، راه كاين بلايص بحال هكا وبحال piscine على برا، ما عندك مناش تخاف، يعوم على برا. والبلاصه اللي لداخل يعني بنادم غيتجنبها، هذيك راه بنادم كبير وما غيعومش فيها. دابا غادي نمشيو نطلعوا على واحد الحجرة، غير كنسمع بها ديما، كنسمع بها كيقول لك حجره ديال معروفة هنا، حجره حمام. انا غنزومي عليها، كتبان عالية حجره حمام، يعني كاين فيها الحمام بزاف، سموها حجره حمام. كيدخلوا لها الدراري ملي كتكون الماريه وكيكون البحر طايب. المهم غنمشيو نكتشفوا، انا راه بحالي بحالكم اول مرة غنكتشف هاد البلاصة هادي. كرام الضيف راه كنت كنجي ليه، يعني كنمشي في طاكسي ولكن كننزل عليه، ما كنزلش في هاد البلاصة هادي. اليوم راه اختصرناه، يعني قريبه انا كنصحاب يعني كاين الطريق بزاف، ولكن واخا هكاك راه ماشي شي طريق كثيرة بزاف. النحلة الرملة بحال ديال النحلة، والله الا بحال ديال النحلة. هنا غنهبشو. بالنسبة خوتي التسمية ديال كرام الضيف، يعني اللي ما قلتش لكم، الموضوع اللي ما قلتش لكم هو انه كرام الضيف راه السمية ديال السيد هنايا. راه كاين واحد السيد، واحد الضريح هو كاين هنايا، راه ما كيبانش دابا، ما عمرو راه الباراسولات هذا مع الطيحه شوية الضبابه، باين اليوم غيكون الجو مشمش من كاينه الضبابه هذه. كاين الضريح سميتو كرام الضيف، بحال شكل السيد عبد الله بالحاج. حنا عندنا السيد داك الضريح سميتو السيد عبد الله بالحاج، ولكن الدرب كامل كيقولوا ليه السيد عبد الله بالحاج. راه كيطلع على البحر، راه معروف هنايا، الناس السكان داكشي راه عارف. هذا راه كيتحسب من اخطر البلايص هاد البلاصة هادي، باينة راه ماشي ولد المنطقة، ولكن راه يعني راه باين البلايص اللي خطر ديال العومان، والبلاصه اللي ما خصكش تعوم فيها. راه البلايص هادو راه خطر، هادو هما اللي كيمشيو فيهم، النوايو وهذا البلايص هادو. غنمشيو ندورو دابا، ندورو من جهة اخرى، نطلعوا على حجره الحمام باش نكملوا الطريق، مازال غادي نمشيو لجهة كرام الضيف من الليل. ما يقربنا لها النية ديالي. شوف هاد الحجرة الحمام كيف دايرة. سبحان الله العظيم. الأمنية ديالي كيقولوا لي الناس ديال المنطقة، كيقولوا لي ديما كل عام كيقولوا لي حجرة الحمام، كنسمعها بزاف وكنبغي نجي لها، ولكن ما نكذبش عليكم كتعجز بعض المرات، كتقول البحر راه نعومة تمايا، علاش غنكتشف هذا. واليوم بغيت نكتشفها نشوفها، جيت لكرام الضيف غادي نشوفها واش بصح نيت فيها الحمام ولا غير سميتها حجره الحمام. يعني جاني العجب، يعني الحمام بغى يعيش وسط البحر، وكاين والله الا كاين الحمام، ها هو كيبان كاين وسط منه. الحمامة والله الا فيها الحمام بزاف، حجره كبيرة راه ما كتبانش، راه كبيرة. سبحان الله العظيم، شو على بلايص كي دايرين. صراحة منطقة واعرة في المنظر بزاف، يعني تستاهل تضرب عليها الطريقة هذه، يعني منطقة زوينة الصراحة تستاهل تضرب على الطريق. ولكن بنادم يعني الا جا لهاد المنطقة يحاول يتصور يتمنظر، ماشي ديال العومان، وبالاخص ملي كيكون البحر واعر. رد البال مع هاد الحجر هذا، راه كيعكل هاد الحجر، راه كيكون ماضي. يعني بحال البيوت هذا. هاد الغار غادي هذا حتى لتحت، غار طويل، كاينين غيران تحت. اصبع العبد وبوزروك شي هو موجود هنا يصبع العبد، ولكن هاد البلاصة يعني راه ما كيخدموش فيها بزاف، كتكون خطيرة بزاف يعني بالنسبة اللي بغى يخدم فيها واعرة. المهم خوتي غادي نمشيو نكملوا الطريق ديالنا للجهة اخرى، باش لا كان شي منظر زوين نصوروه لكم. صراحة عجباتني هاد الحجرة ديال الحمام، عرفتي راه كل حمام راه ما كيبانش مزيان، ها هو غنزوم عليه راه كاين الحمام بزاف. سبحان الله العظيم، فضل يسكن وسط البحر. دابا غادي ندخل هاد الدخلة هادي، غادي دخله اخرى. شوف ترى شي منظر عشان نعاود لكم، والله تا واعر والله المنظر باقي غادي من هنا، ولكن الظلمة. منظر واعر الصراحة، يعني منظر يستاهل، يعني يستاهل تدخل على قبل هذا المنظر. المهم اخوتي اللي جا لهنايا راه غتبان ليه الدخلة، هذا يسول هذا راه غادي نمشيو نخرجو عاوتاني نكتشفو على برا كيفاش دايرة قضية برا. المهم اخوتي دابا راه يعني ضربت واحد المسافة باش نصور لكم الدخلة ديال كرم الضيف، راه هي هادي. يعني الا جيتي للطاكسي القصبة غيحطك الفوق وغتضرب هاد الطريق هادي على رجلك، يعني وسط الفلاحة غتضرب على رجلك وغتجي تهود من هنا. ها هو يعني الخروج ها كاتبين هنا البلاكه، يعني من هنا كتمشي كتخرج ومن هنا كتدخل، يعني من هذه الدخلة ديالو. انا راه ما غاديش نعوم هنا، انا راه غنعوم لهيف، يعني فين وريتكم اللقطة الاولى غنرجع دابا تما. انا جيتها باش يعني جيتها باش نوريكم اللي بغى يجي لهاد البلاصة، يعني بلا ما يتخسخ مع وسط الفلاحة وهذا راه كاين transport، يعني يمشي يدخلها من هنايا. وهذا هو السيد اللي قلت لكم، ها هو السيد هذا هو كرم الضيف، هذا هو السيد اللي سميتو كرم الضيف، ها هو في الجبل، ها هو الفوق. المهم اخوتي بقاو، المهم اخوتي هذا راه كما قلت لكم هو السيد، ها هو كيطلع على البحر، يعني راه منو البحر راه باين، يعني انا ما بغيتش نمشي حتى لحداه، يعني راه غايبانه من هنايا، يعني راه البلاصة راه كلها يعني راه معروفة هذه المنطقة هذه محروسه، يعني كاين ال maître-nageur راه كاين، يعني كاين الدار كاين كلشي محروسه، ما كاينش اللي يهضر معاك هنا. دابا غادي نرجع للاتجاه انا من جيت، غنرجع دابا هاد المسافة غنرجع فين غنمشي نعوم. اللقطة الاولى اللي وريتكم عجبتني، هذاك بحال piscine زوينة. الله العظيم دابا راه كل بلاصة والمنظر ديالها. شوف هنا، يعني هنا كاينين سطوحه، هنا هنا يعني اللي بغى يتمشى يعني في السطوحه راه هنايا، يعني ما يكون خاوي الحال راه كتمشى هنايا، جمع بوزروك، جمع ببوش، حريشه، يعني جمع ديك الصدفيات راه من هنايا الا بغيت تدور عليهم. والاتجاه الاول اللي مشيت صورت لكم حدا الجزيرة ديال الحمام، جزيرة الحمام كما سميتها انا، جزيرة الحمام. هذيك غتصاورها من الفوق، يعني صعيب باش هوادو، يعني صعيبة شوية، كيهودوا لاولاد المنطقة ولكن راه risque شوية. المهم اخوتي كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وهذا الفيديو هذا درته على قبل المشاهدين، يعني اللي كيدعموا القناة، يعني مشاهدين يعني هما اللي خلونا نزيدوا عندنا مازال، وتحاول تزيد مازال اكثر، يعني هما اللي زعمونا حتى درنا هذا الفيديو هذا. المهم خوتي ما نطولش عليكم، دابا ان شاء الله غادي نمشي نضرب واحد العومه، يعني بلا ما نطول الفيديو غادي نمشي نضرب واحد العومه في البلاصة الاولى اللي وريتكم، وان شاء الله غادي نعاود نطلع ونمشي من وسط هذاك الحرش عاوتاني ونمشي نطلع. المهم خوتي ان شاء الله موعدنا مع فيديو جاي، كنتمنى هذا الفيديو هذا يعني فيه استفاده وفيه بزاف ديال الحوايج. ديما j'aime اخوتي، j'aime.